صيانة الخبير وكالة أكسادو في الدورة مع الأسطى أبو جاسم محمد الغالي. حبيبي أبو علي. هذا الفلتر بدلته؟ هذا فلتر الدهن موبر أصلي مال تشارجر. ايه. وهذا الدهن جاي ينسحب سحب بالجهاز. ما يبقى بالكيس ولا قطرة؟ ولا قطرة، لان يعني هذا vacuum هواء ما يبقى اي شيء. عاشت ايدك. هذا الفلتر مال تبريد؟ مال تبريد. الفلتر مال تبريد. وهذا الدهن وكالة كله اصلي اكسادو. محسنات البنزين، المنظفات في الدورة، محلات الخبير. هذا الشارع شو يسموه بالدورة؟ شارع الكفاءات. هذا شارع الكفاءات. هذا الدين السحاب. صيانة سيارتك محل ملات الخبير، شارع الكفاءات.